اذا شوفوا اكو غواصين يشوفون الفقرة. وياكم من كاليفورنيا. هنا يجون غواصين، مو غواص، مكان كلش حلو، هواية شغلات. طبعا شو كنا نازلين ونزلوا فقماتها من، ومثل ما تشوفوها هي والفراخ على الاجواء مال كاليفورنيا. الله طبعا فديتكم فديتكم. ايه كم مطعم نقف هنا. اوكي. اي مطعم. اي مو ذولا هنا، هاي هنا بدون عشاش، هاي فراخ ذولا هنا. الشكو هو نفر ونص نفر. هذا قلت هو انا ولا لا ايه انت وديت الشاكو نفر يعني نص بنص يعني نفر شنو قابل؟ ايه شنو جاي من مجاعه ولا شيء؟ اختلفنا بالموضوع. لا ما انجليزي والله حاول عافيه. لا هذا وين خلصان انا شو اسمه الشوب. حتى فيسبوك. لا مال نفر واحد. كل وياي تعال. امضيك على بيبي. المشكلته الف يابا. بعد راح تطول ياتهم الله. هم قالوا راح ننزل هنا المطعم لنا. اي ترى ينزل المسكين. يلا امواج البحر لها شعور كلش خاص وشعور يعني يريد واحد من دول. اللي ما ضايق مثلجات الفقم ما ضايق بعدك راح يروح يرضع من امه. هاي هم فقمه. قبل شويه سافرنا المي ما يطرق بيها. خشبك طالع. يروح دي من يوم الفقدنا. Lots of fun, I know. You should drive, I'll try. Girl going bad.